يبدو أن الرجال ليسوا وحدهم الذين يستمتعون برفع الأثقال. في الوقت الحاضر من المحتمل أن ترى النساء في صالة الألعاب الرياضية يجلسن ويرفعن الموتى. حركة رفع الأثقال للسيدات راسخة الآن إلى حد كبير، ونعتقد أن هذا رائع. لهذا السبب قمنا بتجميع إجراءات التمرين هذه للسيدات لمساعدتهن في رحلة لياقتهن البدنية. قبل سنوات، إذا دخلت صالة ألعاب رياضية، في كثير من الأحيان سيكون المشهد الذي ستستقبلك به هو غرفة أوزان مليئة بالرجال، وغرفة تمارين القلب مليئة بالنساء. تم نصح النساء عموما بالابتعاد عن الأوزان، حيث كان يعتقد خطأ أن رفع الأثقال سيحولهن إلى وحوش ضخمة. مع إجراء البحث، ومع انتشار الفطرة السليمة، وجد الناس أن رفع الأثقال كامرأة لن يجعلك تضيف 50 رطلا من العضلات إلى جسمك بين عشية وضحاها. في الواقع، وجد أن التدريب على المقاومة يوفر بنية بدنية أكثر رشاقة، ومنحنية، وأكثر رشاقة، وأكثر تحديدا من تلك التي يمكن تحقيقها من خلال القلب وحده. هذا هو السبب في أننا سننظر اليوم في خطط تمارين لمدة 5 أيام للسيدات للحصول على قويات ونشاط. إذا كنت امرأة تتطلع إلى أن تصبح أكبر وأقوى وأكثر تناغما، فإن الروتين التالي مثالي. تدريب المقاومة، المعروف أيضا باسم تدريب القوة، هو عنصر أساسي في أي روتين للياقة البدنية، خاصة للجزء العلوي من الجسم. وعلى الرغم مما قد يخبرك به بعض الناس، فإنه لن يمنحك عضلات ضخمة ومتضخمة ومنتفخة. في الواقع، يعد تمرين عضلات الذراعين والظهر والصدر والكتفين بانتظام أمرا حيويا للحفاظ على قوة الجزء العلوي من الجسم وتحديد عضلاتك. إذا كنت امرأة، فإن فوائد تمارين القوة تمتد إلى ما هو أبعد من العضلات المتناسقة والمحددة. وفقا لريبيكا ميلر MS CSCS NAS MCPT، مؤسس شركة إيرون فيت بيرفورمانس، فإن بناء القوة في الجزء العلوي من جسمك لا يجعل المهام اليومية أسهل في أداء المهام اليومية فحسب، بل يساعد أيضا على درء هشاشة العظام وتحسين الموقف. وأفضل جزء يمكنك أداء تمارين المقاومة وأنت مرتاح في منزلك. لمساعدتك في البدء في شد الجزء العلوي من جسمك، قمنا بتجميع بعض أفضل التمارين التي يمكنك القيام بها في أي مكان وفي أي وقت باستخدام المعدات الأساسية فقط. ابدأ تدريب القوة في المنزل بسيط جدا. المعدات التي تحتاجها تشمل حصيرة تمرين عدد قليل من نطاقات المقاومة ذات نقاط القوة المختلفة، مجموعتين أو 3 مجموعات من الدمبل بأوزان مختلفة. الإحماء أولاً، الطريقة الأسهل والأكثر فعالية لإعداد جسمك للتمرين هي الإحماء أولاً عن طريق ممارسة التمارين التي تزيد من الدورة الدموية وتستهدف العضلات التي ستعمل عليها. بالنسبة لتمرين الجزء العلوي من الجسم، قد يعني ذلك القيام بحلقات للذراع، وطواحين الهواء، وتقلبات الذراع، ودوران العمود الفقري.
أيضا يمكن أن يؤدي أداء حركات القلب الخفيفة مثل المشي أو الركض في المكان إلى زيادة معدل ضربات القلب وتدفق الدم. وفقا للمجلس الأمريكي للتمرين، يستغرق الأمر في المتوسط من 8 إلى 12 دقيقة للإحماء الكامل. بمجرد أن تشعر بالدفء، يمكنك البدء في التركيز على تمارين محددة لذراعيك وظهرك وصدرك وكتفيك. تمارين الذراع: 1. تموجات الدمبل الأهداف، العضلة ذات الرأسين قف أو جلس مع دمبل في كل يد، والذراعان على جانبك، والقدمان بعرض الكتفين. أبق مرفقيك قريبين من جذعك وقم بتدوير الدمبلز بحيث تواجه راحة يديك جسمك. هذا هو موقع بدايتك. خذ نفسا عميقا، وعندما تقوم بالزفير، قم بلف الأوزان لأعلى أثناء التعاقد مع العضلة ذات الرأسين. توقف مؤقتا في الجزء العلوي من الضفيرة، ثم أنزل إلى وضع البداية. كرر من 10 إلى 15 مرة. قم بأداء 2 إلى 3 مجموعات. 2. العمولة ثلاثية الرؤوس الأهداف، العضلة ثلاثية الرؤوس قف مع دمبل في كل يد، والنخيل في مواجهة بعضهما البعض. حافظ على ركبتيك مثنيتين قليلا. حافظ على استقامة عمودك الفقري، ومفصلة للأمام عند خصرك بحيث يكون جذعك موازيا للأرض تقريبا. أشرك قلبك. أبق رأسك متماشية مع عمودك الفقري، وأعلى ذراعيك بالقرب من جسمك وثني ساعديك للأمام. أثناء الزفير، حافظ على ثبات ذراعيك العلويين أثناء فرد مرفقيك عن طريق دفع ساعديك للخلف وإشراك العضلة ثلاثية الرؤوس. توقف ثم خذ شهيقا وارجع إلى وضع البداية. كرر من 10 إلى 15 مرة. قم بأداء 2 إلى 3 مجموعات. 3. تراجع العضلة ثلاثية الرؤوس. اجلس على كرسي قوي. ضع ذراعيك على جانبيك وقدميك مستوية على الأرض. ضع راحة يديك متجهتين لأسفل بجانب الوركين، وامسك الجزء الأمامي من المقعد. حرك جسمك بعيدا عن الكرسي أثناء إمساكه بالمقعد. يجب أن تكون الركبتان مثنيتين قليلا، ويجب أن تحوم مؤخرتك فوق الأرض. يجب أن تكون ذراعيك ممدودة بالكامل لدعم وزنك. استنشق واخفض جسمك حتى يشكل مرفقك زاوية 90 درجة. توقف مؤقتا في الأسفل وزفر، ثم أدفع جسمك لأعلى إلى وضع البداية، واضغط على